ما أريدك، ما أريدك، حتى لو تذبحني أريدك، ما أريد. ابن عمي ومثل أخويا، ودم وريدي من وريدك. أما خطبة، لا لا يا عيني، لاني نعجة تشتريها ولاني عبدة من عبيدك، ما أريدك. هذه القصة قصة حمدة، حمدة الرمش اللي يتحدى، الرمش اللي ياخذ قلب الناس، الرمش اللي ما عمره وردة. حمدة كانت أجمل وردة بوجه الريح وصمدت مدة. حمدة كانت نقطة بمصحف تحدد كل سيوف الردة. اليوم الأول تحدد حمدة، اليوم الثاني صرخت حمدة، اليوم الثالث نزلت دمعة، اليوم الرابع يوم الجمعة دخلت أمها غرفة حمدة، جذبت رجفت عيوني تشذب، قلبي لجلج، خافت شافت جسمي مثلج، شعرت ناثر فوق مخدة، صاحت جاوب نسوة كحلة، ماتت حمدة. ثوب المخمل مراية حمدة، المشط البكلة، كلهم صاحوا، والصوت الرايح ما ود. تبكي كل رمال الصحراء، تبكي كل بنية حرة، حتى طير الورور ناح، وفوق تراب مرة خدة. تغطي حمدة برد الصيف مثل السيف، يمرض عينك، خايف انها تمرض عينك. تغطي حمدة، تهني حمدة، هالأرض اللي تحت جرينا أكرم من اللي فوقه بمدة. تهني حمدة. حلفت أمي وكل نسوان الحارة، شهدن إنهن شافن بليلة جمعة فوق القبر الضامن حمدة، حلفن إنهن شافن شمعة، شمعت نور وعليت الفوق اللي ما تعرف حدا، وحلفن انهن سمعن حمدة من جوات القبر تصيح وتنده، ما أريدك.